السلام عليكم اخواني واخواتي، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم روتين وصفات طبيعيه مع نهوان. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو مغاير على الفيديوهات اللي كتشوفوهم ديال الطبخ. اليوم جبت لكم هذه الوصفه للعلاج ديال هذا السعال او الزكام، حيت دابا حنا عارفين دابا حنا دخلنا مشاعر غادي ندخلوا عفوا فصل الشتاء، وكنعرفوا فصل الشتاء اللي يكون البرد حاد وكنمرضوا بزاف بهاد الزكام او السعال بطبيعه الحال. كما كتعرفوا القناه ديالي ماشي هذا منوعه، ماشي غير الطبخ، عندي وصفات طبيعيه، عندي بحال الوصفات الطبيعيه تاع ديال العلاج. المهم انا كما كنقول لكم دائما، حاجه الا ما كنتش مجرباها ما كنحطهاش في القناه ديالي. هذه راني انايا معوضه عليها، تنديرها دائما في الايام البرد ليا ولولادي، ولكن الاطفال يكونوا كبارين ماشي باقيين صغارين، من 5 سنين فوق من احسن، من 5 سنين فوق. انا بعداك ما نقدرش نعطي هذه الوصفات بخصوص هذه بعداك المهم عطيتها لولادي باش نقول لكم هذا ما احسن. انا دري صغار قبل 5 سنوات ما تعطيهمش هذه الوصفه، هذه وصفات بحال هذا الشكل ما تعطوهمش، من الاحسن من 5 سنين فوق والناس كبار. صراحه ننصحكم بها، رائعه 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 جدا. قلت لكم خصوصا السعلة، هذيك كل واحد شي يسميها، كاين كيسميها السعلة، كاين كيسميها الكحبة، كل واحد كيسميها. المهم السعال مهمة جدا، خصوصا ديك السعلة كتكون حادة سعيدة بزاف. صراحة أنا من التجربة ديالي الشخصية، أنا كتجيني ديك السعلة واخا مشيت للطبيب واخا تجيب كنشرب السيرو تقريبا نقول السيرو ديال الفارماسيان كامل ما كتغير حتى شي حاجة حتى بشي نتيجة. صراحة ما كندير الوصفة هذه، راه رائعة رائعة رائعة. المهم نطولش عليكم، عندي هنا معلقة هذا معلقة سنيدة. تقولوا لي نعوضوها بالعسل، انا عندي العسل ماشي ما عنديش، ولكن النتيجة بسنيدة احسن، النتيجة ديالو احسن هذا من العسل. كنعرفوا العسل طبيعي وصحي، ولكن هي الوصفة بالسكر سنيدة. وعندي هنا بصلة خويتها. المهم شديت بصلة وخويتها، انا درت هذه صغيرة هي باش نصور لكم، حيت انا عندي كنستعمل هاد الايامات فيا السعودية اللي انا شخصيا عندي. بغيت نجرب حيت بغيت نصور معكم. درت البصلة دي صغيرة، ولكن البصلة الحمراء هي احسن. البصلة الحمراء تعرفوا البصلة الحمراء هي احسن. شديتها نقيتها وغسلتها وخويتها، حاولت كما كتشوفوا حاولت نخويها من الوسط على الطريقه هذه. وكنشد هذه المعلقه كبيره ندير سنيده ونخويها هنايا، نحاول نعمر هاد البصله. كنحاول نخو كما كتشوفوا، نتكي عليها كما شفتوا البنات. عفوا كما شفتوا اخواني اخواتي، علاش درت هايته وعمرتها مزيان وتكيت عليها.
ونخليها ليله كامله ان شاء الله. نرجع معكم في الصباح ان شاء الله تشوفوا. انا ماشي حاجتنا في هذا الشيء، حاجتنا نخليوها ليله كامله. وهاد السنيده مع الماء البصل كيولي على شكل سيرو طبيعي. المهم هي في الصباح ان شاء الله نبيها نوريها لكم. غتبقى داكشي السنيده كلها تذوب، غتبقى تقطر من تحت. ضروري خصني ندير واحد الكاس باش يبقى يقطر فيها هذاك السيرو بحال هذا الشكل هذا كما شفتوا. غنخليها نستنى كما قلت لكم، غنخليها حتى الصباح ان شاء الله. حتى الصباح نوريكم النتيجه. قلت لكم كتولي على شكل سيرو هذا ان شاء الله. غتبقى تشربوه هذا 3 مرات بالنهار، واحده مور الفطور، واحده واحده المهم واحده معلقه صغيره مور الفطور، معلقه صغيره مور الغدا، ومعلقه صغيره مور العشاء. بحال يعني كناخذوا الدواء فارماسيان ولا هذا بحال هذا الشكل هذا. وصدقوني اخواني اخواتي، صدقوني راه النتيجه في داغي كتبان وداغي على 3 ايام تبان لكم النتيجه. ولا ما بانتش هانتم صراحه كتبوا في التعاليق صراحه غزاله هذا الدواء ديال البرد. والله العظيم الدواء ديال البرد فنه. انا قلت لكم ماشي زعما خديتها شديتها وشفتها ولا قالوا لي زعما قالوا لي عليها شي واحد وكنت نتصور، لا حتى جربتها وشفتها حقيقيه صراحه روعه. انا قلت لكم اي نشرب الدواء بلا نتيجه هذه ديروها وعطيو ليا الخبر. البصله مع سنيده ماشي العسل، ناكد لكم ماشي العسل مع السنيده. شحال الناس يقولوا لي كنتي درتي سنيده هذا العسل الحر. هي صراحه قلت لكم عندي ماشي ما باش نديرها، ولكن النتيجه بسنيده هي احسن. المهم قلت لكم انا متاكد جربوها ان شاء الله ممكن النتيجه اللي ترضيكم ان شاء الله بحول الله. قلت لكم نخليها هكايا ونخليها تقطر، هذيك السيره ديالها يتقطر في الكاس. وفي الصباح ان شاء الله نوريكم النتيجه ان شاء الله بحول الله. وانا نقول لكم زعما في هذا الشيء طبيعي احسن ما نشربوا في الدوايات. انا صراحه كنعجبوني هادشي الوصفات الطبيعيه في العلاج. انت ما فيش شي حاجه بحال الرباح هكا، بحال السعله، شي حاجه زعما كما قلت لكم بسيط بحال الحلاق. الوصفات الطبيعيه احسن صراحه. انا كنقاسم على الوصفات الطبيعيه. وكنتمنى منكم يعجبكم هذا الفيديو، ولا واخا جاي شويه قصير. انا مولفه ندير فيديوهات طوال كنسى راسي في الجمعه، ولكن ماشي مشكل. انا جربته وعطاتني نتيجه ماشي اليوم ولا هادي شحال دائما في البرد ملي كيدخل البرد كنتصاوب بالزكام ولا السعله هكا. هذا كندير انا لا ليا لا ولادي هاد الوصفه هذه صراحه قينا عليها وعندي مداومه. وانا قلت لكم ماشي ديري صغار، ما كنتش ديري صغار نبقى 5 سنين من 5 سنين فوق واخا يستعملوها مزيانه ليهم. كنعرفوا الوليدات ما تيبغيوش يستعملوا بحال هذا الشيء، بخصوص البصله تكون شويه حاره. ولكن واخا كنبزو ليهم ماشي نبزو ليهم ولا نقولوا لهم شي حاجه هكا المهم كل ام تعرف كيفاش تتعامل مع وليداتها. ولكن انا قلت لكم انا كنعاود راه فن هذا الوصفه هذه. ونتمنى اللي شافت تجربها وتضغط لي في التعليق. ومن هنا نقول لي اول مره تشوف القناه ديالي ما نسانيش من اللايكات واشتراك والتعليق اللي كيفرحوني دائما. ضروري تضغطوا على الجرس باش توصلوا باي فيديو حتى توصلوا به ان شاء الله. ومن هنا كنقول لكم شكرا لكم بزاف على انتظام القناه ديالي. وبلا بكم راه ما كاين حتى شي حاجه. بارك الله فيكم وصبحوا على خير ان شاء الله. نتلاقاو في الصباح تشوفوا السيرو الطبيعي ان شاء الله بحول الله. لايكات. السلام عليكم اخواني اخواتي، كي صبحتوا لاباس الصحه لاباس منكم تكونوا على خير وبخير. حنا رجعنا مع بياتنا ان شاء الله. الوصفه اللي حطيت لكم البارح بالليل ديال هذه وصفه البصله لعلاج الزكام وخصوصا السعال. شفتوا كيفاش صبحت
ديك السنيده اللي درت فيها، شفتوا هذيك السنيده اللي درت فيها كلها دابت مع الماء ديال البصله وهبطت في هذا هنايا، هبطت في هذا الكاس كما كتشوفوا. ولا بحال شكل السيرو طبيعي، هانت كتهبط قلت لكم بحال شكل السيرو. شفتوا البنات خاطر كيهبط. هذا قلت لكم كتشربوا هذا غير الماء بالبصله مع ديك السنيده اللي درنا في اللي شفتوني درتها في وسط البصله. ديك السنيده مع الماء بالبصله داب ولا بحال الشكل هذا، الشكل ديال شكل السيرو نيشان، ها هو كيجي خاطر. كتشربوا معلقه بحال هكا، ما تكونش عامره بحال هكا. انا دابا بغيت نوريكم معلقه صغيره في مول الفطور، معلقه صغيره مول الغدا، ومعلقه صغيره مول العشاء بحال هذا. هي ما تكونش عامره بحال هكايا. شفتوا انا نصور معكم كيفاش كيجي خاطر. نتمنى يكون صوتي واضح. اني تبارك الله عندنا الشتا، تبارك الله تبارك الله. هذا وقتها ما عرفتش شكون اللي هو بحالي كيموت على الشتا. انا كنحماق شي حاجه سميتها الشتا صراحه، كتفرحني، كنحس بالفرحه من الداخل ديالي والله العظيم، حيت الشتا معها الخير كله الحمد لله وشكر لله. قلت لكم دابا انا صوبت هذا السيرو ديال السيرو البصله، خاص قلت لكم خاص بالزكام وخصوصا السعله او الكحبه، كل واحد كيسميها كما نقولوا بالدارجه ديالنا المغربيه دقه بطله. والله العظيم اللي دقه بطله. هذه وصفه سحريه من السعله. المهم انايا خديت هنا واحد قنينه كان عندي فيها سيرو، غسلتها مزيان وغنكبو فيها ونحتفظ به كل مور وجبه كناخذ معلقه صغيره منها. انا الحمد لله انا صراحه لقيت راحتي عليها، لان لوليداتي صراحه ولا عطيتها كتعجبو هاد الوصفه ديال عطيتها كتعجبو. شفتوا كيفاش خاطر. وقلت لكم كنحتفظ بها في هاد القنينه ديال السيرو هنايا، وكنحطها ملي كنبغيها كنشربها. انا متاكده الا جربتوها غادي تعجبكم بزاف بزاف بزاف. ونطوش عليكم، كنتمنىكم هذا الفيديو يعجبكم ولو نسبه قليله كما دائما كنقول. وما نساونيش دائما من لايكات واشتراك، وخلوا لي هذا التعليق اللي كيفرحوني بزاف بزاف. واللي اول مره تشوفوا القناه ديالي كنقول لها من هنا ديري اشتراك وتقطيع على الجرس باش يوصلك اي فيديو حطيت. وما نطولش عليكم، ونهاركم مبروك وبارك الله فيكم.